السلام عليكم الدراري، لاباس عليكم؟ سمحوا لي تعطلت على ما ننزل هذا الفيديو حيت وقع واحد المشكل في الويفي ومبقى مقطوع نهار كامل. ما علينا، قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا like وورك على ديك الاشتراك وكتب commentaire زوين بحالك، راه كنقراهم كاملين وكناخذ منهم الافكار. بحال هذا الفيديو هذا درتو على حسب الطلب ديال واحد الصديق، ولبيت الطلب ديالو كما غندير الفيديو الجاي ان شاء الله. اول حاجة، اللي ما كيعرفش شكون هو ايمن بوسلهام، ايمن بوسلهام هو واحد اليوتيوبر ديال الكوميديا كيمثل الحياة ديال الشعب المغربي بطريقة واعرة، والفيديو ديالو كتوصل للملايين المشاهدات. واخا هكاك اختفى بلا رجعه، والسبب ديال الاختفاء ديالو هو الاكتئاب. ايه، الاكتئاب. فاذا بي كتوصل لي واحد الحاجة اللي انا اصلا الا مشيت سمعتها كنضحك عليها وتنقول هادوك الناس اللي تيقولوا انهم جات فيهم هذيك الحاله، كنقول هادوك الناس غيشبعوا خبز. ما لقيتي ما دير وانت تقول مع راسك انايا فيا اكتئاب، وماشي اي نوع الاكتئاب، واحد النوع شوية اللي تيجي بشوي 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 بشوي، تيبقى غادي معاك بشوي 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 حتى تيقب. كما سمعتو جاه الاكتئاب. باينة تقول في راسك دابا هذاك ايمن اللي كان مرونها ضحك ونشاط جاه الاكتئاب. غنقول لك اه، حيت ماشي اي واحد كتشوفو كيضحك راه عادي. المهم دعيو معاه بالشفاء. كان هذا هو الفيديو ديالنا. اذا وصلت حتى لهنا متنساش ديك like واشترك في القناة وكتب فكرة الفيديو الجاي وغادي نطلعك فيه، وتهلاو.